السلام عليكم، مرحبا بكم كامل معايا في الفيديو تاعنا اليوم اللي اخترت لكم فيه des modèles chambre à coucher بزاف بزاف شابين. الناس اللي رايحين يتزوجوا عن قريب ما عليكم غير تتفرجوا هذا الفيديو. اخترت لكم فيه les modèles اللي راهم عندنا في الاسواق، des modèles كامل جدد، مأكده لي بلي راكم رايحين يعجبوكم ورايحين تختاروا موديل من هاد les modèles. Alors نتمنى لكم فرجه ممتعة طيبة.